السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. معكم زكيه الفيري من قناه ويزاكيناز. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون روتين ديال واحد العرضه خفيفه. جايه عندي لوستي وبغيت نصاوب العشاء وقلت غادي نتشاركو معكم. صراحه انا ما كنتش كنفكر انني نشارك مثلا الاطباق اللي مولفين عليها حنا المغاربه، بحال الدجاج البرقوق، ولكن نزولا عن طلب واحد الاخت مصريه طلباتني، قالت لي عافاك اذا كان ممكن انك تبدا تحطي الوصفات اللي كتديروها ديال كل نهار. الدجاج راكم عارفين تبارك الله صيت المطبخ المغربي، فقالت لي كتحماق على شي حاجه سميتها الطبخ المغربي والمغاربه والتاويل ديالهم ما شاء الله وكل شيء. فاليوم قلت علاش لا، سبحان الله، هي قالتها لي البارح ومن الزهر ان اليوم ان شاء الله غادي تجي عندي لوستي. ف غادي يكون واحد الطبق ديال الدجاج، غادي نطيبو في الفران. غادي تشوفوا معايا المراحل. انا ديجا غسلته وخليته كيتقل، و اون اتوندون دابا غادي نصاوب واحد الكيك كيجي رائع. غادي نحتاج في المقادير هنايا جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق ابيض، 4 ديال البيضات بدرجه حراره المطبخ، كاس وربع بعبار كاس العنبه دائما كاس وربع سكر حبيبات او سنيده، كاس وربع حتى كاس ونص، كاس ديال كوك مطحون او جوز الهند مطحون، كاس زيت المائده. هاد الكاس النصف ديالو عصير الحامض والنص الاخر ماء، كاس ديال السميد، هنا معلقه كبيره ديال بشر حامضه. هاد الفواكه المعسله اللي كانت بقات لي من الحلوى ديال الاصابع الحوريه، قلت غادي نستعملو، ما كايناش يبقى ضايع. هنا 3 ديال المعالق كبار ديال حليب بودره، 2 اكياس خميره، قبصه ديال الملح ومعلقه كبيره ديال النشا. غنبداو التحضير. اول حاجه كنبداو بها هي البيض مع سنيده. باش يبان لكم دابا غادي نضيف شويه بشويه الكوك او جوز الهند، السميده، حليب بودره، بشر الحامض، ليمون الحامض، دابا غنبدا نضيف الدقيق. هاد الكيك كيجي رائع. صدقوني غير جربوه، ديال الحياة في الوجه.
غادي نضيف خميره ديال الحلويات. ما ديروش بحالي، غربلوا الخميره باش تسهل الذوب. المهم انا الحمد لله هاد الخميره زوينه. غنضيف الدقيق اللي بقى ليا. كيجي القوام بهذا الشكل. كناخذ الاناء اللي غادي ندير فيه الكيك. انا دهنته بالزبده ودرت فيه السميد. غادي نكب الخليط. الريحه سبحان الله العظيم ديال بودره ديال الحليب طالعه. كيجي المذاق ديالو رائع في لي كيك. غادي ندير هاد الفواكه المعسله من الفوق. في الطياب غادي تهبط لتحت، غتبدا تهبط لتحت، وبما انني انايا هادي غادي نقلبها فغادي يجيني هاد الزواق الفوق. الفران طبعا مسخن من قبل. ملي غادي ندخلو الكيك للفران طبعا غادي نخفضو شويه الحراره ونخليوه يطيب على خاطرو من التحت، ومن بعد غادي نحمروه غير شويه من الفوق. الدجاجه ديالي من بعد ما ارتاحت ليله كامله وغسلتها بالحامض والملحه، كاين اللي كيدير لها سكنجبير. دابا غادي نبدا نوضع في التتبيله ديالها. غادي نحتاج اليوغورت طبيعي او زبادي، علبه كامله. هاد اليوغورت كيرطبها، وضروري البنات ما نبيتو الدجاج قبل ما نطيبوه باش دوك الانسجه يلينو. هنا عصير نص حامضه، هنايا واحد المعلقه ديال الهريسه، 5 ديال الفصوص ديال الثوم مفرومين، ومعلقه كبيره ديال سكنجبير طري. الا ما عندكم سكنجبير طري ممكن تعوضوه بسكنجبير بودره. التوابل الملحه واحد جهد معلقه كبيره تقريبا، ما كاملاش. المهم انا غادي نشوف البزار نص معلقه صغيره، والكركم معلقه كبيره. حيت الهريسه ديالي شويه مالحه، وغادي نزيد نزيد انايا الزبده صافي، وغادي نبدا نخلط. انا صراحه ما مولفاش على هاد العجب، هاد ليغون. كنخلط هاد المكونات ديالي وهما اللي كنعمر بهم الدجاجه، اللي زعما كنخلط فيهم الدجاجه. ناخذ الدجاجه تاعي لا انا صراحه ما ولفتش. اضطريت نديرهم غير على قبال واحد الصبع ما شكيت عليكم، تجرحت فيه، وملي كتدخل ليا الملحه والثومه يعني ضراتني بزاف.
مي انا ما ولفتش صراحه. انا غادي نحيدو الله على راحه. دابا هنا فين غادي نتك السلق بحال هكا باش كتدخل ليا مزيان الشرموله تاعي. انا باقي غادي نزيد ليها الزعتر في الاخر ان شاء الله. يا بحال هكايا صغار باش ما نخسروش الدجاجه. ونبدا نعمر مزيان. الا كنا مثلا عندنا العراضه في العشيه نديرو هاد العمليه في الصباح، وإلا كانت عندنا الصباح نبيتوها في الليل، نبيتوها لانه كتجي بحال هكا كتلذذ كثر وكتجي داخله مزيان. تاكدوا ان الحشوه دخلات او الشرموله دخلات الدجاجه كامله. غنخلي الدجاجه ديالي ترتاح مزيان على الاقل واحد 4 سوايع. دابا غنصاوب واحد الفطائر او خبيزات كيجيو زوينين وطريقه سهله بواحد العجينه سحريه. غنحتاج فيها الكيلو ديال الدقيق. هاد العجين ممكن ديروا به مملحات وممكن ديروا به الحوايج الحلوين. غادي ندير معلقه كبيره ديال سنيده، معلقه كبيره ديال خميره حبيبات، 6 ديال المعالق كبار ديال حليب بودره، غيكون الملح ولكن ماشي في هذه المرحله. نسينا شحال درنا ميكس. غادي نضيف الماء الكافي. غنشوف عيني ميزاني. حتى نعجنوا العجنه الاولى وعاد باش ديك الساعه غادي نضيف الملحه. انا من بعد ما تعجن هانتوما كي كتشوفوا تيجي رطب بحال هكا، كيجي فريمون رطب. في هذه المرحله انا غادي نضيف الملحه. غادي نضيف الملحه والزبده. الا كنتو كتعجنوا بيديكم غير غادي تعجنوها شويه ومن بعد ملي عاوتاني تضيفوا الماء ضيفوا معاه الملحه باش تاكدوا انه غادي يندمج لكم مزيان. حيت الملحه ما كتخليش الخميره تفاعل، داكشي علاش انايا عطلتها شويه. غنعاود ثاني نعجن هاد الزبده ونتلاقى معكم من بعد. هذا الكومبوت ديالي ديال التفاح. درت 4 ديال التفاحات كبار، معلقه صغيره ديال القرفه، 4 المعالق كبار ديال سكر بني. ممكن ديروا سكر ابيض او العسل. العسل غادي تقللوا واحد شويه. وعندكم حيت السكر البني قل في الحلاوه من السكر العادي. السكر العادي ديروا غير 3 المعالق كبار ومعلقه كبيره ديال الزبده. صافي هادشي غادي نخليه حتى يتعسل مزيان ونرجع لكم من بعد.
ها هو الكومبوت ديالي صافي. غادي نطفي عليه دابا يجي على هذا الشكل معسل. انا دهنت هنايا دهنت هاد العجينه شويه بالزيت باش ما تعذبنيش في الخدمه. وغادي نبدا اول وحدين غادي نديرهم هما هادو. هانتوما شفتوها طيبه. هاد التفاح اللي درناه غنبدا بشويه نبدا نسدها بشويه بشويه. باقي كثرت الحشوه ونبقى بشويه معاها حتى تسد ليا. غندوزها هنايا في شويه الدقيق صافي بحال هكا. ونبقى غادي هكا انا تحكمت فيها. وغادي نديرهم في هاد اش كيقولوا لهم المول ديال الكاب كيك. غنعاود ثاني واحد اخر. الا ما كنتو مزعوبين ما عندكمش يعني ما بغيتوش ديروا التفاح ممكن ديروا كوفيتير. ها هي هذه تحكمت فيها اكثر. ها هي صافي. في الاول بحال الا ما كنهتادوش ومن بعد كنلقاو ليها لاستيوس. صافي كنكمل حتى غنكمل بعدا هاد المول ونوريكم الشكل الاخر اللي غندير فيه ان شاء الله الجنجلان والبافو. هنا الخبيزات ديالي من بعد ما خمروا غادي ندهنهم بالصفار ديال البيضه مخلط مع الحليب بهذا الشكل. وغادي نزوقهم بالبافو. نتوما لكم الخيار زوقوهم باش ما بغيتو. هادو الخبيزات اللي شفتوهم معايا اللي درت ليهم التفاح اللي درت لهم التفاح كراميليزي. ممكن ديروا الجنجلان ممكن اللي يعجبكم. الفران دابا سخون ليا غادي ندخلهم يطيبوا ان شاء الله وغتشوفوهم من بعد. هنا درت ربيع والثومه عصير ديال الحامض وشويه ديال البزار وزويته باش غادي نصوطي الريزو ديالي. واحد جوج دقائق فقط صافي وكنحطو. ما صوطينا خيزو دابا كنصوطيو في القرعه بنفس المكونات حتى هي واحد جوج دقائق باش نحافظوا على لو كروكون ديالها. هذه بطاطا مسلوقه غادي ندير لها لاصوص فينيغرات. هنا درت الزيت مع لا موطاد والخل، ممكن ديروا الخل او عصير الحامض، مليحه بالزيره و الربيع. بما ان الشيء الاخر صوتيته هذا غادي ندير ليه لاصوص فينيغرات كتجي زوينه. صافي البطاطا ديالي ها هي وجدات. دابا غادي ندير حاجه اخرى هي واحد تيرين. هنا البطاط الخضره سلقتها في ماء مالح فيه الملحه. درت بطاطا مربعات، خيزو مربعات، القرعه او القرع الاخضر والجلبانه. سلقتهم واحد 10 دقائق تقريبا. غادي نجي نديرهم في هذا المول وغادي نصاوب اون تيرين. غنخدم بيديا باش نتحكم لانه العرض ديالو صغير
حتى هو غادي نزوق، غادي نرافق به ان شاء الله الدجاج ديالي. من بعد ما غادي نعمرو غادي نضيف له البيض. درت 3 ديال البيضات ودرت لهم مليحه وبزيره فقط. ودابا خاصني نبدا نكب البيض ديالي بهذا الشكل. درت فيه حتى ربع، عفوا نسيت ما قلتهاش لكم. صافي وغادي ندخلو الفران. انا غادي نطيبو في حمام مريم، يعني كنديرو لاطا كبر وكنحطوها في الفران هو الاول، وكنكبو الماء سخون وهذه حتى هي كتكون في وسط لاطا، وكنبدا نكبو بشويه ونوصلوا تقريبا النص. يعني ما نحاولوش نطلعوا المستوى ديال الماء باش ما يطيش لينا الماء على هاد لاطيرين اللي غادي نصاوبوها. نرجع معكم ان شاء الله من بعد ما طيب. دابا من بعد ما فات ليا الدجاجه في الثلاجه وتشربات كاع الصلصه اللي درت ليها، غادي ندخل ليها رجيلات بحال هكا وغادي نحطها هكا على الصدر. غادي نبدا نتكها حتى من الفوق باش يبدا يخرج داك الماء في الطياب. جيت الفخار حتى هما ضروري. وفي نفس الوقت غادي يدخل ليها حتى لاصوص. ودابا عاد غادي ندخل الفرن. من بعد ما دازت واحد تقريبا نص ساعه كنعاود ثاني ناخذ هاد المرق ديالي. درتي درت ليها هكا باش تبان لكم. كنبدا ناخذ المرق وكنبقى نكبو عاوتاني من الفوق، يعني باش ما تجيناش ناشفه. وكنعاودو ثاني نرجعوها للفران. لاطيرين ديالي من بعد ما خرجتها من الفران كتجي على هذا الشكل. غادي نبدا نقطعها. وردوا البال خاص الموس يكون ماضي. غادي نقطعها طريفات بحال هكا. هانتوما كي كتجي بحال واحد الكاطو جيلي، كتجي رائعه. حطيت الدجاجه ديالي ودرت لاصوص. هنايا درت واحد الخلطه ديال الخيار، قشرته وقطعته في الحكاكه الغليظه وخلطت معاه الياغورت طبيعي، واحد المعلقه كبيره، جد معلقه كبيره في 2 خيارات، معاهم نعناع مقطع، ملحه، بزار ومعلقه صغيره ديال الحامض. كيجي رائع. والدجاج ديالي راني دهنته بديك لاصوص اللي هبطات منه باش كيجي هكا ملمع. دابا غادي نبدا في الزواق. غادي نبدا غنحط البطاطا ديالي هنايا. كما كتشوفوا يعني المكونات بسيطه واقتصاديه وكاينين في
دار. حتى من الخص ما استعملش داك الخص الكبير ديال 5 دراهم، لانه صراحه هذا كيجي غزال. مي خاص نستعمل 2 اشكال اولا 3، يعني واحد 15 غرام، باش نقتصد عليكم وباش تعرفوا، يعني باش تشوفوا انه بامكاننا نديروا واحد مائده اللي بشكل راقي وبمكونات كتواجد في كل بيت. غندير القرعه ديالي هنايا سوطي، غادي نعاون بديتيرين كيجيو راقيين. عاوتاني ندير هنايا واحد 3 ديال المربعات تاني. وهنا غادي ندير خيزو ديالي اللي صوتيناه، فوالا. حيد هاد الكاع غنحطو هنا، وغادي نحط هنايا الجلبانه. هاد الجلبانه درت ليها غير ربيع قطعته، ما شفتهاش معكم، ربيع قطعته ولا صوص الصوجا فقط. كان عندي حتى اللوبيا للاسف نسيتها ولكن ماشي مشكل، غنكتفيو بهادشي اللي صاوبنا. فوالا غنزيد ثاني نحطهم هنا باش نعمرو مزيان الطبق ديالنا. ملي انا عاوده غير هذه تهرست ليا، غادي نبدلها بواحده اخرى. يعني حنا غير 3 ديال الاشخاص، هادشي تبارك الله كافي. غادي نزيد مازال نعمر. هادشي فوالا. ما عرفتش كاع فين غنديرها بلاتي. حدا هنا واحده اخرى نحطها هنا. وهذا الشيء راه هاد الفرماج كان عندي، يعني ما شريتوش، داكشي علاش غادي نستعمل غير 3 ولا واحد وفرماجتو والثالثه بحال هكا. وندخلوا ليها هاد هما الاطباق ديالنا من بعد ما انتهوا، من بعد ما طابوا. الكيك ديال السميد والكوك والحامض كيجي رائع، غير جربوه. هادو الفطائر ديالي كيجيو بهذا الشكل، كيجيو بحال الشكل ديال اش كيقولوا له بحال الشكل ديال الفوطرنيت. بلاتي انا غادي نحل لكم وحده، سمحوا لي مع كان نصور بيد
باش تشوفوا كي كتجي من الداخل، كتجي على هذا الشكل. هانتوما مفشفشه، كتجي رائعه. هذه ما غاديش نحطها. وهادو الفقاس ديال عفوا الكاوكاو مملح. غادي نلوح لكم الوصفه من بعد ان شاء الله باش ما يطولش الفيديو. وهادو حتى هو فقاس ديال الكوك والليمون، كيجي رائع وهشيش ان شاء الله. حتى هو غادي نلوح لكم الوصفه ديالو باش ما يطولش الفيديو. الوصفه ديالنا ها هي انتهت. العشاء ديالنا كيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. يعني المكونات بسيطه وكتواجد في كل المنزل، ولكن كيبقى التقديم اللي كيجي راقي. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الحلقه ديال اليوم، ولو بفكره. يعني بعض المرات كيحير الواحد ما تعرفش اشنو ممكن يدير، فبمكونات بسيطه كما قلت لكم يعني ممكن تصاوبوا واحد العشاء وتحلقوا عليه وكيجي بحال هذا الشكل، يعني شكل راقي. كنتمنى ما تنساوش تدعموني باللايكات ديالكم وبالتعاليق ديالكم اللي كتفرحني وكتعاوني باش نزيد مازال انني نعطي اكثر والاكثر. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديال اليوم مع الاقارب ديالكم والاحباب ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي باش تكبر القناه. وفي انتظار ان شاء الله الفيديو القادم اخواتي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.